يا ترى ايه اللي هيحصل لو الناس كلها بقت اغنياء ومبقاش في اي حد فقير؟ ساعات كده بيجي في دماغك اسئله غريبه وتحتار جدا في الاجابه بتاعتها، خصوصا بقى لو كان السؤال ده صعب تحقيقه. فهل سالت نفسك قبل كده ايه اللي ممكن يحصل لو البشر كلهم بقوا اغنياء؟ وهل فعلا الناس كلها ممكن تبقى اغنياء ولا لا؟ طب ايه هي اكتر الدول في العالم عندها اكبر عدد من الاغنياء؟ كالعاده انا مش هجاوبك على السؤال بس، لا ده انا هوريك كمان الجانب المرعب من السؤال اللي يخليك تقول الحمد لله على نعمه الفقر والجدعنه. ولو انت اول مره تشوفني انزل اعمل لايك للفيديو واشترك في القناه وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد بنزله، وشير الفيديو ده مع اصحابك. معاكم عمر ودي حلقه جديده مرعبه، انزل اعمل اشتراك القناه هتعجبك. نخش بقى في الموضوع. في التسعينات قرر عالم مهووس بالفئران انه يعمل تجربه من اغرب التجارب العلميه اللي اتعملت في التاريخ، سماها تجربه الكون 25. فكره التجربه ان احنا هنجيب مستعمره من الفئران فيها اعداد كبيره جدا، في محاوله من العالم ده ان هو يشرح ايه سلوك البشر في الحاله المثاليه. العالم ده كان اصله امريكي واسمه جون كاليهون، وهو صاحب فكره تجربه الكون 25 اللي عمل عالم مثالي بتعيش فيه مئات الفئران وتتكاثر. والعالم كاليهون بنى للفئران حاجه سماها جنه الفئران، وهي مساحه 7 متر معموله مخصوص للفئران عشان توفر لهم اكل وشرب بكميات كبيره جدا ومتوفره. يعني مش اللي يكفيهم بس، لا ده اللي يكفيهم ويزيد. في بدايه الموضوع حط 8 فئران، وبدا يلاحظ ان ال8 فئران دول بدا يتكاثروا بشكل اسرع وفي وقت اقصر، وده اللي خلى عدد الفئران يزيد بشكل ملحوظ. بس بعد 315 يوم بالظبط بدا تكاثرهم ده يقل بشكل كبير جدا، وفضلت التجربه دي مكمله لحد ما وصل عدد الفئران 600 فار. وتلاحظت حاجه غريبه جدا في الموضوع، ان الفئران بدات تشكل طبقات ما بينهم، يعني الفئران الكبيره بدات تهاجم الفئران اللي اضعف منها والصغيره، مع ان مفيش اي هدف للهجوم ده والاكل والشرب متوفر بكميات كبيره. طب ايه اللي يخلي الفئران تهاجم بعضها كده؟ وانتشر العنف بين الفئران والمعارك كانت مميته، وكميه كبيره من ذكور الفئران دي استضعفوا نفسهم وسابوا ولادهم ومشوا وتخلوا عنهم خالص، وبقى بياكلوا ويشربوا بس وما لهمش علاقه باي مشاكل. والعالم سماهم الفئران الجميله، لدرجه ان الاناث هي اللي بدات تدافع عن نفسها. والموضوع اثر جدا على سلوكهم مع اطفالهم، لدرجه ان بعض من الفئران دي بتاكل عيالها، وسلوك الفئران كلها اتدهور بشكل كبير. وانتشر الشذوذ بين الفئران الجميله، وانخفض معدل الجواز والخلفه بين الفئران كلها، والفئران بدات تاكل بعضها لحد ما موتوا بعض كلهم، وما بقاش في ولا فار واحد عايش في المستعمره. وقرر العالم جون كاليهون انه يكرر التجربه دي تاني، والنتيجه كانت واحده في 25 مره تجربه. يعني التجربه اتكررت 25 مره والنتيجه كانت زي بعض بالظبط، الفئران بتموت بعضها. وتم استخدام التجربه دي كنموذج لتفسير الانهيار الاجتماعي، والبحث ده بقى نقطه محوريه في دراسه علم الاجتماع الحديث. وممكن نستنتج من التجربه دي استنتاج بسيط، ان كل ما هتبقى مرتاح ومتوفر لك كل حاجه وغني اكتر، كل ما هتبقى عدواني بدون سبب. تعالى بقى نتكلم بطريقه بشريه وسيبك من الفئران. اول حد فكر في تجربه ان الناس كلها تبقى اغنياء دي كان الشيوعيه، والنتيجه ان الناس كلها بقت فقراء. لكن في الدول الراسماليه الناجحه بقى في اغنياء ومتوسطين وفقراء، بس الفقراء بتوع الدوله دي حالهم احسن من الطبقه المتوسطه اللي عايش في الدوله الشيوعيه. ايه الفكره بقى في الموضوع؟ الفكره هي المنافسه، يعني لازم يكون في منافسه بين كل واحد والتاني عشان يوصل للهدف. يعني اللي قاعد وما بيعملش اي حاجه وما عندوش مجهود هيبقى فقير، والمجتهد اللي بيحاول فرصته هتبقى اعلى ان هو يبقى غني. والفقراء في مجتمع راسمالي ناجح هم اغنياء بمعايير دول تانية. تعال اديك مثال، الفقير في امريكا عنده عربيه بيمتلكها واحد في الطبقه المتوسطه في الهند او مصر مثلا، يعني بدون النظام الراسمالي الاقتصادي وهو النظام الطبيعي اللي بيكافئ الاذكياء والمجتهدين، مش هيبقى فيه اي حافز للابتكار او الابداع. وده هيؤدي للتجربه بتاعه الفئران. ومن الموضوع ده نستنتج ان ما ينفعش الناس كلها تبقى اغنياء، حتى لو بقى كل انسان محترف في مجاله، لان مش كل حاجه مطلوبه زي بعض. يعني في وظائف سهله ومتوفره والطلب عليها كبير جدا زي العمال والحرفيين، وفي وظائف تانية صعبه ونادره جدا. وممكن ناخد الدول الاوروبيه كمثال، كل اللي في الدول الاوروبيه بيحصلوا على حياه كريمه، بحيث ان اي وظيفه متواضعه هناك تكفيك تجيب بيت صغير وعربيه واكلك وشربك عادي، وهي وظيفه متوسطه. نيجي بقى لسؤالنا اللي احنا اصلا هنا عشان ركز معايا، لو بقى الناس كلها اغنياء محدش هيحتاج انه يشتغل او يبقى عنده اي رغبه في الانجاز او التفوق، وهتقف حركه الانتاج تماما، وهيختفي كل العمال وتتعطل كل مجالات الحياه، والناس كلها هترجع تبقى فقراء تاني، مش بمزاجهم لا، ولا عشان قله الفلوس، ده عشان الخدمات كلها هتختفي، وهينعدم اي حافز للشغل، والناس كلها تبقى متساويه في القدره الشرائيه. يعني الغني مثلا مش بيستمتع بالحياه عشان معاه فلوس، لا انت فاهم غلط، هو بيستمتع بالحياه بسبب قله عدد الاغنياء في المجتمع، وانه بيتمتع بمنتجات وخدمات ما بتتقدمش للمتوسطين الحال او الفقراء. يعني مثلا الغني ممكن يشتري عربيه BMW مريحه وسريعه، انما الفقير ممكن يركب مواصلات او يتمشى، وهنا العربيه تعتبر خدمه بتقدمها الدوله ليه، وهنا بيحس الغني بالفرق. فهمتني؟ بص هفهمك. ايه هو تعريف الفلوس اصلا؟ الفلوس هي ورقه انت مداين الدوله بيها بقيمتها. يعني مثلا انا معايا 1000 جنيه، يبقى الدوله مديونه ليا بسلع وخدمات قيمتها 1000 جنيه. فهمتني؟ وهكذا بقى على كل الفلوس اللي معاك. انت معاك مليون جنيه، يبقى الدوله مديونه لك بخدمات وسلع ثمنها مليون جنيه، وكل واحد وحسب ثروته. تعالى بقى اقول لك على اغنى كام دوله في العالم. في سنه 2017 اتعمل تقرير اتنشر فيه اسماء الاغنياء في العالم وجنسياتهم، والغني في التقرير ده اللي ثروته عدت ال 30 مليار دولار. يعني لو معاك 2 او 3 مليار ولسه بتبدا تكون نفسك مش هتلاقي اسمك في التقرير ده معلش. السعوديه جت في المركز الاول عربيا، وعددهم 2640 ثري، وعندهم اكتر من 427 مليار دولار. وبعدها تيجي الامارات بعددهم 1120 ثري، وعندهم 72 مليار دولار. وهم دول الدولتين العربيتين الوحيدين في التصنيف ده.
ده، واللي كانت متصدره التصنيف ده هي امريكا، وكان فيها اكتر عدد من الاغنياء في العالم اللي عددهم كان اكتر من 73 الف ثري، وعندهم 8719 تريليون دولار، يعني 8719 الف مليار دولار. فاهم الرقم ولا ايه؟ وكان من ضمنهم اغنى 8 اشخاص في العالم اللي ثروتهم بتقدر بنصف ثروه الكره الارضيه كلها، ومنهم بيل جيتس مؤسس مايكروسوفت، ومارك زوكربيرج وهو الرئيس التنفيذي لشركه فيسبوك واللي كان بيتبرع لمشاريع خيريه كتير، وايلون ماسك صاحب شركه تسلا وسبيس اكس، وجيف بيزوس اللي قدر يدخل قائمه الاغنياء عن طريق موقع امازون اللي كان معمول في البدايه عشان يبيع عليه كتب. والصين تيجي بعد امريكا بعدد 61 الف ثري، والمانيا المركز الثالث وعددهم 23 الف ثري، وفرنسا المركز الرابع بعدد 16 الف ثري. مين بقى اللي جاي؟ كوريا الجنوبيه بتشكل نمو عالي في الثراء ويتعدى ال 21%. يعني في النهايه الفقر حلو يبعدك عن مشاكل كتير، والارقام والحسابات دي كلها مش هتحتاجها. كده احنا خلصنا الحلقه. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، تشترك في القناه وتفعل الجرس، وتقول لنا ايه اللي ممكن يحصل لو قبضت المرتب بتاعك مرتين في الشهر. سلام.